أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. नीचे करें। ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا ولا تجعلوا الله عرض- عرضة لأيمانكم أن تبروا ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس. ولا تجعلوا الله ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم تبروا واتقوا وتصلحوا بين الناس. أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس. تبروا وت- وتت- وتت- وتتقوا وتصلحوا بين الناس. والله سميع عليم. والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم لا يؤخ يا لا لا يؤاخذكم الله باللغو في أيام أيمانكم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم لا يؤاخذ لا يؤاخذكم الله بال باللغو في أيام أيمانكم. باللغو في أيمانكم باللغو في أيمانكم. ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. والله غفور حليم. والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر للذين يؤلون من نسائهم تربص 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 أربعة أربعة أشهر
للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر. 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 فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. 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 وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. وإن قضموا الطلاق فإن الله سميع عليم. وإن عزموا الطلاق وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. وإن قضموا الطلاق فإن الله سميع عليم. शाबाश अब दोबारा शुरू से पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس. وتجعلوا الله عرضة ولا تجعلوا الله ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس. والله سميع عليم. والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. ولا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. لا يؤاخذكم الله باللغو لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم.
ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر لل... للذين يؤلون من نسائهم ترب... تربص 4 أشهر. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر. فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. وإن عزم وإن قوموا الطلاق فإن الله سميع عليم. وإن عزموا الطلاق وإن عزموا الطلاق قاموته وإن وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. فإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.